موديلات من التراكات الرياضية وفرناها لكم للبنوتات، كلش حلوات، تقدرون تلبسوهم من داخل الجيم، يعني مو تطلعون بيهم خارج البيت، لأنه ما أعتقد أحد يقدر يطلع بيهم. هنا توفر عندنا بهيجي موديلات ثانية مختلفة بالنسبة لل top الفوق، وسعر هنا عندنا يكون 13.5. توفر عندنا بهذا اللون، وتوفر أيضا باللون الزيتوني إذا مبين عندكم. خليني بعد أشوفكم هيجي design وهيجي موديل. هنا عندنا سعره يكون 11.25، توفر بهذا اللون، ومتوفر أيضا باللون الماروني. خليني بعد أشوفكم هذا الموديل، طبعا كل القياسات متوفرة. هذا الموديل باللون الأبيض، وأيضا هنا عندنا توفر باللون الوردي الفاتح، وبعد بلون أحمر. وهنا عندنا أيضا باللون الأخضر، هذا بيه بعد لون بنفسجي. وهنا عندنا الأسود، هذا بيه أسود وبيه أبيض وبيه هذا الوردي الفوشي. بهالشكل هذا. وهذا هنا عندنا بالركبة، تقدرون انتم تتحكمون بيه بهالجمال هذا. بعد اكو موديلات كلش هواية مختلفة.